اياه، شو قال لك في ذي الجولة هذه يا شيخ؟ جولة مريحة الحمد لله. ثم الهدف. الناس يعني جماعة زينة والجو زين وتجولنا يعني في الولاية احنا تقريبا تمشينا في الدوائر تاعها البلدية تاعها، يعني زرناهم في هذا اليوم من 3 أيام كل خير، الناس متأدبة، الناس تقرأ، الناس يعني ما شاء الله، وهذا الجو مع ما شاء الله على شاطر، الناس مجمعة على شاطر البحر، تقريبا صوالح ما كان لا مشاكل اللي نعمة من عند رب العالمين. يا جاي هنا عندنا. شو تقول جماعة الحاج علي والشهرية والحاج بولك، شو تقول لهم؟ جماعة اللي راهم قاعدين ما هم مخزونين، ما هم يخزونين حتى يلقاو ربي، ما يجوز كاع. لا الحاج بوعلام الحاج علي شوية كاع يتحركوا شوية، والحاج يمسك خاطئ كاع. ها هي مليح. شيء تعطونا قلت راهم مسجل فيه. قلت طفلت من قالت لي شو يسجل بالهضره.